كيفاش اننا نصاوبوا ارضية الموت؟ شنو الفكرة ديال ارضية الموت؟ يعني كتمشي كتجري، خاصك تنقز وتجي فوق هذيك الارض اللي كطير، ما تقيسش هذيك الارض اللي تحتها، الا قستيها راه كتموت معلم. كما كتشوفوا دابا انا مت، وغادي شنو غندير؟ غادي نعاود محاولة اخرى عاوتاني وغادي نشوف واش غادي نقدر نربح. كما كتشوفوا ها هي هنايا قدرت نربح، ولكن خصني نمشي بشوية من فوق هذيك الارض، غادي مع السرعة ديالها باش ما نطيحش منها حتى كنوصل لجهة اخرى وكنقز باش نكمل اللعبة ديالي. هذا هو الفكرة من الارضية ديال الموت. وشكرا كاع الناس اللي كيتفاعلوا معايا، وشكرا كاع الناس اللي دايرين لي follow. يلا نبداو. كيف عاد غادي نمشيو عند hierarchy، غادي ندير add وغنزيد واحد square جديد غادي نسميه fly ground، وغادي نمشي عند transform وغادي نلعب ليه في position ديالو و scale بهذا الشكل كما كتشوف، وغادي نزيد ليه في ال component ديالو box collider 2D، وغادي نمشي عند sprite renderer غادي نقاد ليه ال color كما بغيت انايا كما كتشوفوا، وغنمشي نطلع فوق عند tag وغادي نعطيه حتى هو ground tag ديالو، وغادي نمشي عند table ديال animation وغادي نبرك على create وغادي نسمي هاد ال animation ديالي fly ground animation وغندير save، وغادي نبرك على ال bouton الحمراء ديال record وغادي نمشي غادي نبقى نحرك ال shape ديالي كما بغيت، وغادي نبقى ندير ليه add keyframe كما بغيت باش يطلع ليا هاد ال animation اللي انا فكرت نديرو بهاد الطريقة هادي. كما كتشوفوا ال animation ديالي خدام مزيان، هو هذاك وبالسرعه اللي انا بغيتها. وغادي نمشي لل assets ديالو غادي نكريي واحد ال animator controller جديد غادي نسميه fly ground animator، وغادي نبقى double click بالزربه وغيتفتح عندنا بهذا الشكل هذا. وغادي نرجع غادي نجبد هذاك ال animation اللي كرييناه دابا، غادي ندير ليه drag and drop في هاد ال table ديال animator وغادي يكون as a default animation. وغادي نرجع عند هاد fly ground في ال hierarchy غادي نعطيه في certain layer ديالو نعطيه 6، وغادي نمشي غادي نشوف اللعبة ديالنا واش خدامه. كما كتشوفوا هو ال animation ديالنا خدام مزيان، هو هذاك. تسناو part الجاية ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش انكم تقادوا هذاك حائط الموت او ارضية الموت. تهلاو.